هكا. هذاك هو. هذاك راه طاير. هذاك هو. راه طاير هذاك، ما نجمش نقد دروك، ومين يهود يهود عندنا ونجيبها لخويا، y a pas de problème. خليه لنا. يا عوجي. واش راح نقول لك، ما كانش الاخر روكي هذاك huit؟ كاين روكي 28. روكي 28. واه. الله يبارك، bien branché العبد. بابا نقول لك ولا نقول لك اعطينا فيلم اكسيون. غادي نعطيك فيه. لا رحمه لا شفقه. وير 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 وير. تفهم. صافي ها طيب روح. نستعرب بك اخويا، ربي يحفظك يا مصطفى. اه نستعرب بيها، كوح كوح. خليه كوح. خليه. يا ودي كوح ما غدوة برك. عاودي صاحبي فاتي فاتي تحاسبني فاتي. لا يا bonne soirée يا خويا. طيب. Ça va. صاحبي جاري. الحالة؟ كي راك شويه؟ يا مصطفى، عطيتني فيلم الداخل الفيلم مع هاد la jaquette ما عنده حتى علاقه، مانيش عارف، عطيتني film de guerre داخل film d'action، ما فهمتش انا. خويا هذه هي الفيلم الداخل وهذه اللي برا، هذه l'hameçon هما نصيدوك الاخر. لا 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 مصطفى، عطينا نشوفوا حاجة تكون. شي خصك؟ عطيني حاجة تكون صحيحه. نديك نعطيك تاع les crocodiles اللي ياكلوك القناين. لا لا لا، ما تعطينيش هذوك، لا لا لا، ما تفكرنيش. نعطيك تاع السبوع اللي ياكلوك طوطه. لطيف، لا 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 لا، شوف لي حاجة تكون تاع بحر، جبال، ثلج يصب، coucher de soleil. حنين نتايا، شوف نقول لك، يا درا المراة ولات ولا والو؟ ها خلينا مصطفى، ما تخلطليش في الجرح، الله يسترك، راني لاباس، راني tranquille. شوف غادي نعطيك فيلم يا عاون، شوف هذا ولا عليك، هذا غادي تولي sentimental. صحيت. هاي. هذا مليح. الله يسلمك. والموسيقى واش عندكم؟ موسيقى شنو تبغي زعما par exemple؟ حاجة sentimentale. Sentimentale، نعطيك تاع ستيفي وندر. هات معليش نسمعوا ستيفي وندر مليح. ما بقاليش، معليش خليها في الخطرة الجاية نجيب لك واحد. خلي لي واحدة يا مصطفى. pardon. إيه، وش معليش معليش، حتى من بعد انت ندير لك شهرية. هيا صحيت، يعطيك صح. معليش. صح مصطفى. الله يسلمك. مساء الخير عمي مصطفى، واش راك؟ بنتي كي راكي؟ لاباس؟ غاية. والله غير الحمد الحمد لله. لله. يا عمي مصطفى، شحال فرحت لكم كي شفت هاد السلعة الله كامل. يسلمك، الله فيديو داك في الباطيمه. ايه فرجتوا علينا. C'est nouveauté هذا، على بالك التقدم وكلشي. والله غير ça fait plaisir. قول لي عمي مصطفى، مرحبا. عندكم سيديات تاع الغنى، مسلسلات؟ كلشي. هي. كلشي، شوفي كلشي كاين. خلاص، الشابة خير عندكم؟ شابه خير كان عندنا la série تاعها كاع، par exemple ماشي الاغنية هذه، خاطر كاين واحد الاغنية راهي تدور شابه بزاف. الأخرى. هذيك تاع يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، تاع واه العدوه يا اللي تكلت عليك، زعما كان انا بغيك، نسيت العشرة ونسيت درت عليا واحدة اخرى. هذه هي اللي انا نحوس عليها. لا، كاينة. والله غير هذه هي عمي مصطفى. وشنو تاني مسلسلات نسحق؟ سنوات الضياع، موعد زمان. قضية موعد مع الزمن قاعد تفرجوه الناس وخرج. عندنا موعد مع عبد القادر او تالي. جديد. تبكي مع تالي في la fin، تبكي اي في la fin. مليحة مليحه، مليح، خلاص انا من هكذاك توجدهم يا عمي مصطفى. ما تبوسيش. إيه؟ غادي نعيط لفاتي تفهمك على اللي خلاص. جبنا عندنا. فاتي هيا ارواحي، هيا لا فاتي تاخذ فهمك. خالتي فاطمة واش راكي؟ اهلا اهلا. هذه فاتي. Ça va لاباس؟ يعيش. كي مليحة؟ والله الحمد لله. الحمد لله، والله غير فرحت لكم بزاف بزاف، نحيتونا على خاطرنا يا خالتي فاطمة، الواحد au moins من الزريبه لدريبه يطلع عند خالتي فاطمة ويدي واش يحب. شفتي يا بنتي، شفتي خالتك فاطمة كي تخمم عليكم، قلت ها من نسا مساكن ما يقدروش يخرجوا وحدهم في الليل، هاني درت لكم كل شيء، كل شيء كاين، المقطوع موجود، اللي تطلبوه في الصباح يكون في العشية، واللي تطلبوه في العشية يكون في الصباح. شفتي؟ Demandez برك. يا خالتي فاطمة، انا كرهت من سفيان، جيب لي فيلم يقول لي لا لا، لطفي نقول له روح كريلي يقول لي ما عنديش الوقت، ام المرا دوكا تقدر تخرج في الليل تطلع عند جارتها تصيب واش كاين، يعطيكم الصحة. شوفي دوك قلت لعمي مصطفى، قلت له باللي عندكم مسلسلات، وقال لي عندكم موعد مع عبد القادر. عندنا موعد مع عبد القادر، عندنا موعد مع عبد الرحمن، عندنا السنوات المليحه، عندنا هادوك هما. بصح حاجة وحده، ما ديريليش كيما les vidéos داك الاخرين، نسحق الحلقة من الان ل 141، ماشي تعطوني تقولوا لي كامل وتعطوني 10 برك. لا لا. خلاص. عندنا sûr تلقاي. ما كانش اللعب. نتكل عليك خالتي فاطمة يا خي، اما انا نهبط ومن بعد هذيك نبعث لك الطفل يجيبهم لي يا خي. معليش بنتي. خلاص. ما يكون غير خاطرك. خلاص، والدراهم كيفاش؟ ها الدراهم والكارطه بكا عند راس الميت بنتي. خلاص لا لا، برك باه نقول لك نبعثهم لك مع ريان معليش. بعثيهم لي مع ريان، بعثيهم لي مع اللي تحبي، المهم يجيب. خلاص، اما الفيلم تبعتيهم لي ولا كيفاه؟ هاي نبعثهم لك. خلاص وجديهم لي كامل. لا كامل. خلاص دوك نبعث رايي. اسمعي ما تنسيش خبريني نساوي نكون والبنات. ما تقلقيش روحك، كونك هانيه. على خير. في الامان. في الامان. هاي هاي خدني ناكل انا. docteur docteur. واش كاين قدور؟ غير خير. اودي واش من الخير اخويا؟ l'estomac راه يتقطع تاع كرا دارت لي والتقيه مش قاش نقول لك عليها. قبيلة كليت كاسكروط وكرا شني داير طابله. ايه justement شتك تبيع في كاسكروط هذه جديدة. واه اي والله غالب، جيت انا عندك وكنت انا باش تعطيني ordonnance marquer لي. نعطيك ordonnance ون marquer لك على الدواء. واه. وانت ما شفتش شكون تبيع؟ ها تبيع في الرهج، داير لي البيض تضرب فيه الشمس والهواء والغبار، ها والخبز نهار كامل انت تخلط فيه ويا درا يديك وين كانوا. قل لي والزيت هذاك راك تبدل فيه ولا لا؟ لا لا ما نبدلهاش، خليه كاع النهار هذاك. تبديل ماشي مليحة. تبديل ماشي مليح، c'est normal، كي ما تكونش l'hygiène الميكروب يدير رايو. بصح قل لي حبابك، انت واش داك تبيع في الكاسكروطات؟ ها ياك الحاج الخضر جابك هنا باش تعش العمارة، علاش تروح تبيع؟ ها انا شفتهم كاع يبيعوا، كنت انا نبيع مع العسل ماشي نخلص مليح، كنت انا شي واحد يعاون روحه. مالا الناس كاع تبيع انت تبيع، لا عناد على ماك الطرمات. نقول لك حاجة، راهي حكمتك intoxication. ايوا تعطيني دواء. نعطيك دواء؟ والله غير نخليك هكذا باش تندعر، هكذا باش تندعر على خاطر انت راك بال intoxication، مالا اللي كلاو قبلك يكونوا دايم الله في ملكو. هذه دكتور سماطي لوخي ما صار لهم والو، مزيان اللي جات فيا انايا، فهمت؟ معليش الدكتور غير شو كيدير الدكتور؟ روح شرب tisane بالك يزل عليك، هيا تربح صح. tisane ياك صح، ميرسي. ها شحال تعذبت من صار الليالي بام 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 بيبو. بام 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 بام. بيبو. صح الحاج. صحيت. لاباس. وش هذاك؟ شما واحد مات في العمارة هنا؟ والله ما نبالي الحاج. في ما بالكش وهذا السور تاع من هذا؟ ويا جورج ابوه بقيله والله ما نبالي الحاج. خضرة ليه؟ وش هو صاري هنا؟ وش هو صاري انا ما على باليش. غبت نهار جيت لقيت الدنيا مقلوبة. انني بنصب الحاج بالطابله، تعرف ناكل طرف خبز ما نبالي بحتى واحد. انت تاكل طرف خبز بصح انت راني مخليك قاعد هنا وتحس ما تعرف حتى واحد، السور خاطيك كلش خاطيك. وحتى شيء حتى شيء ما نباليش. وش رايك لو كان غدوه ان شاء الله تنوض تلقني طيشت كلش حتى الطابله تاعك راحت خبز ما كانش انت ما كانش يرضيك الحال هكذا؟ لا الحاج انا واش درت الحاج؟ يعني مخليك انا هنا، قلت انا انت jeune تاكل طرف خبز كيما قلت انت، ن couvrir فيك نعاون فيك la police تجري عقابك، بصح دوك على حسابك هكذا يا راهي تجارة هنا السوق هنا الطوابل هكذا تاع من هذا مالا يا انت يا هما نقول لك صح. راكي هاتكي مكة الهاج دكرت sur table نحكي لك كلش. احكي لي كل شيء. الطابله هذيك تاع الخبز والعظام تاع قدور هذه هذا هذيك وهذا الياجور والواحد تاع خيره وما كميشه مصو والبصل الحاج تاع السعيد. تسمى كل راهي العمارة كل تجارة. وني جايك إيه؟ وني جايك الحاج في ال bloc عندك مصطفى ومرته مدايرين فيديو تاعك الحاج. الله يبارك الله يبارك يعطيك الصحة يعطيك الصحة. compte rendu كامل هكذا نتكل عليك. c'est bon. كي نعاونك نعاونك. ربي يعيشك الحاج. تسمى كلش راهو مخدوع من راسك ولاو يحسدوا فيك انت. راك تشوف الحاج الضيق في القلوب يزيدوا يضيقوا علينا والله العظيم ونهدر انا normal حتى غدوه يجيو يسيزيوني ويسيزيو النصبه. اي والله يا لطيف يا لطيف. صحتك خالص يا اخي. هيا صحيت. واش مصر هنا؟ ها؟ واش؟ قرع نوبة. شكون النوبة اللي نقارعها انتم؟ واش راكم ديروا هنا؟ واش هذا سفيان؟ ما كاين دوشه. واه ندوش. وانت تدوش يا سيدي تدوشوا عندي انا، واش راك داير انت هنا؟ ما كاين والو يا شيخ. هيا جماعي هيا الله يسهل، دور خويا دور واحد ورا خوه، تفضلوا ويه. هيا روح بالسلامة، بعد نديروا الصونة نعيط لكم والماء راح. واش هذا سفيان دوش؟ واش الحكاية الشعب هذا دوش والصابون واش كاين؟ يا شيخ طولت انا قلت درت هذه العفسة ما لحقناش. ما فهمتش انا حباك باللي هنا راني عاجز انايا. من البلاد جيت لهنايا راني عاجز ندخل داري ندوش، بني داير لي دوش الناس هنا والله العظيم غير لازم لي psychologue. البارح جاوني زوج ما عندهمش وين يدوشوا، جبتهم بعد شفت العفسة حاكمه وبديت نطلع. سما انا غبت انت خلاص دوك الناس تدوش الكل في الدوش تاعي. ما كاين والو راني واقف عليها نلقى كلش propre. علاه سفيان مخك واش فيه داخل واش فيه؟ واش فيه؟ est-ce que صح كاين لحم ومخ وخلايا جاب لي ربي مخك ما فيه والو، فيه الفراخ وفيه سفيان واحد اخر صغير لداخل. هذاك سفيان يخرج لك يدير لك المشاكل، لازم لك psychologue. انا عندي في العمارة لازم لي غدوه psychologue.